اللهم بارك. الكاليبتوس بلدي الحاج ياه. قول لنا الفوائد ديالو الحاج. ورحمه الله تعالى وبركاته. الاخوان بالنسبه للنبته هذه اللي حاضره الناس او هي عندنا سبحان الله العظيم في المغرب كثيره وما كنستعملوهاش. هذه النبته هذه الاغلبيه لما قلنا 90 حتى 95% لما قلنا 100% ديال الادويه ديال التنفس وديال الربو كيتصابوا بهذه النبته هذه. يعني الا كان عندك شي واحد كتعرفو مريض سيرتو في المرحله هذه ديال الرواح وديال البرد، غتحاول مما امكن تشد هاد شويه الكاليبتوس، كتشدو كتغسلو مزيان وكتمشي كتبخو وكتشربو. وشربوا حتى لوليداتكم سيرتو لا كنتي على قبل ديروا كاع وقايه انت تشربوهم كاع قبل. جد مفيد. والسلام ورحمه الله. الله يرحم الوالدين الحاج. جزاك الله خيرا.